بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا وهن النجاح الكبير للمؤتمر طبعا السنوي لجمعية جنوب الوادي، أستاذ دكتور محمد مصطفى والشركة واللجنة المنظمة طبعا، والمجموعة الكبيرة الناجحة اللي هي معاه طبعا أستاذ دكتور محمد شحات وأستاذ دكتور محمود البتانوني وأستاذ دكتور رميع شعبان وأستاذ دكتور علي عبد العظيم. وكل سنة يا رب دايما في نجاح وتقدم إن شاء الله. النهاردة احنا الفكرة كلها كانت الناس بتشتغل بالان اي في، بتشتغل بتحير نفسها قوي، بتشتغل يا ترى بتشتغل بالاي سي يو فنتليتور تقول يا رب ايه اللي بيحصل، تشتغل بالبايباب الصغير يقول لك اصل هو البايباب الصغير هو اللي فيه مشكلة، ده انا مش بدي نفس البريشر. طب لما واحد بيسطب التريجر هنا على رقم معين، طب هو هناك بيبقى كام؟ فيعني عاوزين بس الغرض كله لفت النظر للنقطة دي. آه، ده كويس. الباي ليفل ديفايسز طبعا كل الشغل بتاعنا لازم يكون باي ليفل في طريقته، لان هو لازم يكون في اكسبيراتوري بريشر، وده بيبقى البيز لاين، وفي انسبيراتوري بريشر. ما فيش نون انفيزيف من غير اكسبيراتوري بريشر، لان الاكسبيراتوري بريشر له وظائف كتيره، منها ان هو نون انفيزيف يعني في لايبيليتي للكولابسد ابر اير واي، فلازم على الاقل بيكون اكسبيراتوري بريشر 4 5 أو 5 يعني سنتيمتر ووتر. أقل من كده مش هيحصل أي نوع من هيبقى فيه مشكلة طبعا. كنون انفيزيف ما ينفعش أنا أبقى بيب زيرو، لازم والبيب أو إيباب لازم يكون الاكسبيراتوري بريشر على الأقل 5. الحاجة الثانية إن هو فايدة للاكسبيراتوري بريشر، إنه أقل رقم ممكن يعمل سي او 2 ووش من الاكسهاليشن بورت في الوان سيركوت طيب بيكون 4 سنتيمتر ووتر. أقل من كده ما ينفعش، ما ينفعش ابدا اقلل عن الرقم ده. بعدين طبعا كاونتر بالانس الاوتو بيب في حالات الجزء بتاع السي او بي دي، ومجموعه بتاعه اللو فانكشنال ريزيدوال كاباسيتي اللي هو مجموعه النيومونيا بيساعد في الريكروتمنت اوف الفيولاي. اكسبيراتور بريشر هخليه كام؟ ده حسب ظروف الحاله ايه. مجموعه الاوبستراكتيف بيكون من 4 ل 5، مجموعه النيومونياز كلها والكوفيد والمجموعه دي كلها بتكون 10 اتليست. طبعا ده عشان اللي بيزود المين ايروي بريشر ويساعد على الريكروتمنت بتاع الالفولاي. منظر اللي انا شايف ده طبعا الفرق ما بين الانسبيراتوري بريشر من البيز لاين اسمه ايباب، والاكسبيراتوري بريشر من البيز لاين اسمه ايباب او بيب، والفرق ما بينهم الخط الاحمر هو البريشر سبورت. بريشر سبورت عمره ما هيبقى هو الايباب ابدا، هو الجزء اللي فوق البيب او الجزء اللي فوق الاكسبيراتوري بريشر. طب المجموعه لما طلعت في الاول كانت المجموعه الاول فيرست جنريشن باي باب او باي ليفل فنتليتور، كانت تفتقد حاجات كتير. احنا بنقارن الحقيقه من ناحيه السي او 2 ريبريثنج، ومن ناحيه البلندر اللي هو بيعمل ميكس للاكسجين الكومبريسد اير مع الاكسجين، والجزء بتاع الادجستمنت بتاع التريجر والسايكلينج. التريجر هو انيشيشن اوف انسبيريشن، والسايكلينج هو انيشيشن اوف اكسبيريشن. والجزء بتاع المونيتورنج بيحصل مونيتورنج، بقدر اعمل المونيتور ايه اهم حاجه مونيتور في النون انفيزيف ديفايسز، مونيتور التايدال فوليوم والمينيت فوليوم، يمكن هم دول اهم حاجه طبعا، والبيك انسبيراتوري بريشر او البوزيتيف انسبيراتوري بريشر، دول هم اهم 3 حاجات بعمل لها مونيتورنج. والجزء بتاع الليك طبعا كومبنسيشن، في قدره على الليك كومبنسيشن ولا لا. لو انا شغلت نون انفيزيف بالنظام القديم زي عشان كده انا لما بقارن ما بين النيو اي سي يو فنتليتور وما بين البايباب ديفايسز الصغيره، لكن مش هينفع ان انا اشغل الفنتليتور بالكونفنشنال فنتليتور القديمه، لانه ده كل الهواء هيسرب وبالسلامه كده ومش هتحس بحاجه. ما انت مهما ظبطت وربطت لازم يكون في نسبه ليك، فالليك ده هيحصل ليك كومبنسيشن ازاي؟ من اول ما طلع الناس قدرت تطلع البايباب ديفايسز قادره انها تعمل ليك كومبنسيشن.
فما فيش باي باب ديفايس من غير ليك كومبنسيشن. فيرست جنريشن طبعا اجهزه ضعيفه، هي الاجهزه اللي في البيت اللي معموله عشان الهوم سباب وهوم باي باب، الحاجات البسيطه جدا. لا انا محتاج قوي اعمل مونيتورنج، ولا انا قادر ادجست التريجر والسايكلينج، اهو شغال ما بين البيز لاين بريشر الاكسبيراتوري وبيرفع على الانسبيراتوري، واللي هو ما بينهم بريشر سبورت، مفيش اكتر من كده. فبالتالي ده بيعرض البيشنت لسي او 2 ريبريثنج عالي جدا، وده من عيوبه الفظيعه. ده لا يمكن يشتغل عنايات او يشتغل استقبال، ما ينفعش. فجت على طول السكند، دي امثله كانت للفيرست. السكند جنريشن باي ليفل بدات تتلاشى نقاط كتير، وبدا سعره يرفع شويه، لكن هو ما زال طبعا سواء فيرست او سكند هما الاثنين ما فيهمش بلندر. البلندر بتغلي الجهاز خالص، لان هو البلندر هي اللي بتعمل ميكس ما بين الكومبريسد اير وما بين الاكسجين، وتقدر تديني يعني مثلا جهاز زي الهاي فلو او هاي فيلوسيتي انسفليشن، في بلندر قوي جدا بيعمل ميكس وبيديني ادجستبل اف اي او 2. هنا لا، هنا ما اقدرش اعرف الاف اي 2 اللي بديه العيان كام، ما فيش جهاز باي باب صغير يقدر يعرف الاف اي او 2 اللي هديه العيان كام، مستحيل. الامور بتبقى فاريبل حسب النسب اللي هنشوفها. كمان الجزء بتاع السي او 2 ريبريسنج اتصلح كتير، بداوا يبقى فيه قصه كويسه، يعني يقدر ان هو يتغلب على المشكله دي. قدر يظبط الادجست من التريجر والسايكلينج، اقدر اظبط تريجر الى حد ما، اي نعم هي ما هياش زي الاي سي يو فنتيتور بالظبط، لكن يعني شغاله كويس. المونيتورنج كمان بقدر اعمل مونيتورنج لبعض البارامتر مش للكل. والحقيقه طبعا السي او الليك كومبنسيشن دي بارامتر ثابته في الجميع. ودي كانت امثله لبعض الاشكال الموجوده الحديث والقديم. الكونفشنال اي سي يو فنتليتور لا تصلح للنون انفيزيف فنتليشن. فالنيو اي سي يو فنتليتورز هي مش نيو قوي، يعني هي لها مثلا 10 سنين ولا حاجه، ديت بدات فعلا تتغلب على كل المشاكل. احنا كان ناقصنا ايه؟ البلندر موجوده، بلندر موجوده فهيدي اف اي او 2 بالظبط زي ما انا عاوز كام. الحاجه الثانيه سي او 2 ريبريسنج، تقريبا المشكله بدات تندثر تماما، ما عادش فيه مشكله السي او 2، وده بستخدم دبل ليمب سيركوت وبقدر ان انا اتغلب على المشكله دي. لما طلعت الاي سي او فنتليتورز في الاول كانوا لك انا حد الجهاز ده ايه؟ نون انفيزيف بس، وكان سنجل ليمب سيركوت واستخداماته، لكن هو طبعا تغلب على مشاكل الشاشه طبعا كبيره، فيها جرافيكس، فيها مونيتورنج، فيها تريجرنج، وكان من اشهر الحاجات اللي هي الباي باب فيجن. ده يمكن اللي اشتغلت عليه انا في الدكتوراه، كان من الحاجات الاجهزه القويه جدا، وهو جهاز قادر ان هو يعمل شكل واضح جدا جدا، وجهاز حقيقه يعني من الاجهزه متميزه جدا. جاء بعدين طلع الفي 60. الفي 60 ضاف مود مهم جدا اللي هو الافابس او الافريج فوليوم اشورد بريشر سبورت. قال لا خلاص احنا بقى انتجريت النون انفيزيف جوه كل الاجهزه الكبيره، فبقت الاجهزه الكبيره هي انتجريتد النون انفيزيف مود جواها. يعني زي ما حضراتكم شايفين كل المجموعه دي انتجريت النون انفيزيف جواها، واضح في جميع الديفايسز دي. وهنا هنبدا نقارن ما بين السكند جنريشن باي ليفل اللي هم المجموعه اللي احنا تستخدموها في الاستقبال، بيستخدموها في المستشفيات، اللي هو الجهاز ممكن يكون يعني سعره يتراوح ما بين مثلا 25 ل 50 الف تقريبا، وما بين النيو اي سي يو فنتليتورز وبيدي ايه. فيمكن العنايات كده كده موجود فيها الاي سي يو فنتليتور بكل الكفاءه بتاعته. طب انا لو عاوز اشغل حاجه في الامرجنسي روم هشغلها ازاي؟ اشغله في الوورد، اشغله ازاي؟ افعل الاجهزه الصغيره دي واعرف ان هي الجهاز ده صغير، ده مش بيجيب حاجه، مش هو. ليه؟ لان هو مجرد ان هو مش قادر يظبط الاكسجين اللي فيه، لان هو عاوز اف او 2 مظبوط، مش عارف ان البريشر فرقه بيغير، مش عارف ان وضع الاكزهاليشن بورت بيغير، مش عارف ان وضع الجزء بتاع الاكسسوارز بتاعته بتغير، كل ده بغير. فهنيجي هنا بالنسبه لجزء السي او 2 ريبريسنج مش بطال، لكن اراعي برضو الموضوع انه بيحصل سي او 2 ريبريسنج. شطارتي بقى ان حجم الماسك يبقى يا دوب على الوش، الشخص اللي عاوز ميديوم سايز ياخد ميديوم سايز، اللي عاوز لارج ياخد لارج، واللي عاوز سمول ياخد سمول.
المساحه ما تزيدش، لان زياده الدي سبيس كده هزود دي سبيس هيزود سي او 2 ريبريسنج، يبقى في مراعاه هنا. لو كان ايه هو في قدره مع الدبل ليمب سيركت والاكتيف اكساليشن فالف انه يخرج اي سي او 2، ما فيش اي مشكله. بلندر هنا مش موجود، وانا فقدت جزء مهم جدا جدا، مش هعرف اشتغل، يبقى لازم اشتغل بحسبه كده معينه. انما هنا البلندر زي ما هقول له انا عايز 50% 60% هلاقي. ادجستمنت للتريجر والسايكلينج هما الاثنين بيقدروا يظبطوا الجزء بتاع المونيتورنج. يعني كفاءه تقريبيه، لكن طبعا هنا يمكن المونيتورنج بيكون شويه ينتقص بعض البارامتر، مش مشكله قوي، لكن في اهم حاجه اللي كومبنسيشن طبعا موجود في الاثنين. الالارم بنسبه ضئيله، الالارم هنا بيبقى اعلى. الموداليتيز الجزء بتاع الباتري طبعا ممكن يبقى موجود في الاثنين، ما فيش مشكله حسب ظروف كل شركه. هنا بتدي باتري يا دوب جزء، ممكن تدي ساعه او حاجه، انترنال باتري بتدي ربع. الترانسبورتابيلتي طبعا معروف ان هو هنا اجهزه صغيره وانقلها، لكن هي صعب، وكمان الكوست بتبقى معقوله، هنا بتبقى عاليه. الفي سينك دي من الحاجات اللي المفروض تبقى مفهومه جدا. يعني هو اللي بيحصل الليك ده يعني ما بيحصلش كومبنسيشن، لازم نبقى مطمنين انه بيحصل كومبنسيشن. مش معنى كده اسيب ماسك مقطوع ولا ما اربطش ربطه كويسه، ربطه معقوله بس ما شدش جامد، لان الشده الجامده مالهاش لازمه. كل الماسكات بتاعت النون انفيزيف معموله بنظام ان فيها انترنال كاشن. انترنال كاشن ديت من الرابر، بتقدر ان انت بمجرد ما الهواء بيدخل بيعمل بريشر اوف ذا رابر اجينست ذا فيس وبيمنع الليك. لما بشد جامد قوي بمنع الخاصيه دي، فبالتالي بزود الليك، يبقى الشده الجامده مش مطلوبه. الفي سينك مونيتورز اند كومبنسيت فور ليك باي كونتينوسلي اند اوتوماتيكالي ادجست ذا بيز لاين فلو ثيرابي مينتيننج ذا ريلايبل تريجرنج اند سايكلينج. البيز فلو موجود، حصل ليك، بدا الانست اوف ليك تتحس، رفع البيز لاين فلو بتاعه على طول، فهلاقي على طول الكومبنسيشن هنا ان الفلو بدا يرفع. فرفع الفلو عشان يقدر يعوض الجزء اللي هو موجود. معروف طبعا في الاجهزه بتاعتنا كلها، انا يا اس يا تي يا اس تي، يا اس يا تي يا اس تي. الاس ده جهاز بسيط جدا بيشتغل بس سبونتينيوس، لكن التي طبعا ده تايم، ده مفيش جهاز ينفع يبقى تايم، لان النون انفيزيف مبنيه اساسا على ان البيشنت ياخد نفس. لما بياخد نفس بتوجمنت السبونتينيوس بريسنج باي ادنج بريشر سبورت، يبقى لازم الاس هو يبقى لازم، ده حاجه اكيده، والتي ده انتجرال بارت. اس تي ما تختارش جهاز غير يكون اس تي لو هتشتغل حتى ايمرجنسي روم، او تشتغل السبونتينيوس ما بينفعش غير في البيت بس. واحد عنده عنده درايف ثابت وشغال بيتنفس كويس تقدر تديله ده. الفرق بين الثلاثه ان الاس مين للبيشنت كفر كل شيء، التي مين للبيشنت ما بيعملش ولا حاجه، الاس تي طبعا مشاركه ما بين الاثنين. طيب ايه الفرق بين الاس تي وما بين الاس اي ام في وما بين الباك اب ابنيا فنتيليشن؟ كويس. عشان كده كان في احد الاجهزه زي البنت مثلا، امبارح حد بيسالني بيقول لي هو احنا كمان في النبطشيه، بيقول لي هو احنا ده يعني انا يعني مش هاخد غير سبونتينيوس، مش هعرف اديله حاجه لو سقط هو الاس تي هو متظبط. انت بتقول مثلا انا هدي ريت، هظبط ريت، هو الريت ده انا بظبطه ليه؟ هو السبونتينيوس بريسنج هتظبط له ريت؟ لا، ده عشان الجزء الباك اب لو ما قدرش ياخد. فبقول بحط ريت 10 مثلا بريس بير مينيت، ال 10 دول يعني كل 6 ثواني لو البيشنت ما خدش الجهاز يديله تايمد بارت او تايمد ويف. التايمد ويف دي بتبقى لها رقم عادي، لكن البيشنت مش بيشارك فيها، زي كأن بالظبط حد بتقول له بتشربه وهو قافل بقه، نفس القصه. لكن اللي شغال معاك هو السبونتينيوس، مفيش غنى عن السبونتينيوس. لو فشل السبونتينيوس مش هتقدر تكمل البيشنت ابدا على نون انفيزيف. طيب والجزء الثاني الاس اي ام في، لا الاس اي ام في هو بيجبرك على مانداتوري ريتس لازم تديها، وانا شايف ان ده في النون انفيزيف ما بيبقاش كويس، ومش مفروض ان احنا نشغل نون انفيزيف ابدا في الاس اي ام في، حتى لو الفنتليتور اكويبد على ده. بعض الفنتليتورز بتشغل اس اي ام في وده غلط. اغلب الناس هتلاقي انها مشغله لك الاس تي، وهو الاس تي هو المود الناجح المحترم في ان اي في. الحاجه الثالثه اللي هو انا اقول مثلا والله ده هو بس بريشر سبورت مع بيب، لكن مش معاه تايم بارت.
ده يفضل بقى شغال معاك الا لو البيشنت دخل ابنيه، حصل له ابنيه مثلا، ابنيه زي ما انا ظابط ابنيه على 20 سكند، بعد الابنيه يدي حاجه اسمها ابنيه فنتيليشن. غير كده هو مش هيكمبنسيت النقص اللي بيحصل اثناء الريتنج. ودي امثله للسيتنج اللي حضراتكم شايفينها. احنا عندنا سيتنج اوف اس بارت اللي هي الاجزاء اللي ما فيهاش اصفر، اي باب واي باب ورايس تايم وتريجر وسايكلينج، والسيتنج بيزود عليهم في التايم الاس تي الريت والانسبيراتوري تايم. لازم اخد بالي وانا بسيت الاجهزه دي كلها على الاكسبيراتوري بريشر والانسبيراتوري بريشر والسبيد اوف بريشرايزيشن او رايزنج تايم والانسبيراتوري تريجر والاكسبيراتوري تريجر والماكسيمال انسبيراتوري تايم اوت. طيب اول فروق شفناها في الاجهزه الفروق في السيركوتس بقى، سيركوت كونكشن. دي اشكال للسيركوت، في الدول ليمب سيركوت، يعني في دول ليمب وذ اكسبيراتوري ليمب نوت كونكتد تو ذا فنتليتور، بيهوي على بره. يعني في سنجل ليمب وذ اكزاليشن بورت، اكزاليشن فالف، وسنجل ليمب وذ اكزاليشن بورت. بالمقارنات بالسي او 2 ريبريثنج لقى ان الدبل ليمب سيركوت احسن واحد ما يعملش سي او 2 ريبريثنج، لكن فين؟ مش هينفع طبعا مع الاجهزه الصغيره. فينتد اند نون فينتد ماسك، اتفق ان النون فينتد ماسك القلب بتاعه كله ما فيهوش اي فينستريشن، وكمان فتحه الماسك نفسها ما فيهاش اي فتحات، ده النون فينتد. اما الفينتد ماسك متخرم، وكمان القلب بتاعه بيبقى فيه حاجه اسمها اسفكسيا فالف. دول ده بياخد لون جراي او ابيض، وده بياخد اللون الازرق في جميع التعارف في مصر كله، في العالم كله. هوصل بايه بقى؟ هقول الفرق باي باب فيرسس اي سي يو فنتليتور. الباي باب بوصله بسنجل ليمب سيركويت، اما الاي سي يو فنتليتور بوصله بدبل ليمب سيركويت. هنا لازم استخدم نون فينتد ماسك، ما ينفعش استخدم فينتد، هيهوي منك بقى ويسرب والكلام ده كله، فهنا لازم نون فينتد. هنا بقى عندي اوبشنز، يا اما فينتد، ده الاوبشن الاولى، يا اما نون فينتد لكن السيركويت نفسها مفتوحه فيها اكزاليشن فالف، يا اما نون فينتد وفيها اكزاليشن بورت. وده منظر الاكزاليشن بورت في السنجل ليمب، وده شكل الاكزاليشن بورت الموجوده في السيركويت، ودي حاجه اسمها ويسبر سويفل شبه الاكزاليشن بورت. اثناء الفيرست والسكند جنريشن باي باب سبلاي اوف اوكسجين، هي دي بقى قصه. هنا ما عنديش بلندر، طب بعمل ايه؟ بيعتمد على الفاكتورز الاتيه. اكسجين فلو ريت، ما انا على فكره مش هزود، ما تقلقش، عارفك يا ابراهيم، عارفك، ما بتديش زياده، انا عارفك حبيبي. من زمان لما يرضاش يديني دقيقه زياده، غششني. طب لا. تايب اوف ليك بورت ان ذا سيستم والسايت وير ذا اوكسجين بليد انتو ذا سيركت والايباب. يعني الاكسجين اللي بيدخل للبيشنت بيعتمد على حاجتين مهمين جدا: فين بتحط الوصله بتاعت الاكسجين، ورقم الاكسبيراتوري انسبيراتوري بريشر. لقوا ان اللور اوكسجين فلو ريت بيحصل مع نقص الاف اي 2، ده اكيد. الايباب والايباب كل ما يقلوا كل ما الاكسجين يزيد. ليه؟ لان الايباب والايباب بيودوا ايه؟ بيودوا هواء 21%، فدول بيتنافسوا مع الاكسجين ال 100%، فيضيعوا لك الدنيا. يبقى البريشر مقابل الاكسجين. تايب اوف ليك بورت اللي موجود، ولقوا بقى ان هو lowest level of oxygen are obtained when the leak port is in the mask and oxygen bleed into the mask. ليه؟ لو انا حطيت الليك بورت في الماسك والاكسجين اللي بدخله على الماسك، ادخل اكسجين من هنا ويسرب من هنا، فده اداني اسوأ منظر. وده زي ما حضراتكم شايفين، يا الجدول ده بيقول ان يا نفس العيان لو انت عندك كنت على بريشر 8 غير لما تبقى على بريشر 20، الوضع مختلف تماما. شوف انت هنا كام؟ 63% بيديك على بريشر 12 لما تكون على بريشر فلو 12، هنا 37%. يعني اذا كل ما برفع البريشرز الفلو بيقل. بريشر اوبتين تايدال فوليوم، اف اي او 2 maintained by the level of oxygen. فلازم اوزن الاثنين مع بعض. واخيرا وانا بقفل، المنظر الموجود شاشه متكامله في الاي سي يو فنتليتور، شاشه متناقصه هنا، لكن هي بتتحسب ازاي؟ ان ادوا لها ارقام. الميديوم تريجر اللي هو الديفولت اللي هو 6 لتر في الدقيقه، الهاي تريجر 4 لتر
اللو تريجر 10 لتر في الدقيقه، الفيري لو 15 و2.4 ادوها كواليفيكيشن. مش حاجه ايه واخده ارقام زي ما بالظبط بتلاقيها في الايسو فنتليتور. هنا الميديم بتبقى الديفولت 25% في الاكسبيراتوري تريجر، الفيري سنسيتيف بيبقى 50%، الليس سنسيتيف بيبقى 15%، وتحت الباقي فيبقى نبقى عارفين برضو الارقام بتاعتنا. وده طبعا مبدا الاي سينك الموجود. واخيرا انا اخر سلايد اهي، ده الانيشال سيتنج اوف ان اي في في الديفرنت with different mechanics برونكال ازمه وفي النيومونيا وفي الاي ار دي اس ديفرنت سيتنج. فموجوده السلايد الاخيره دي ان شاء الله. ألف ألف شكر دكتور خالد حسين على المحاضرة الجميلة، وألف مليون شكر كمان على إن حضرتك دايما معانا في كل حالات الآي سي يو من زمان، من أيام البايباب فيجن ولغاية النهاردة مع الكوفيد. يعني مجهود حضرتك ما حدش أبدا يقدر ينكره. دلوقتي يشرفني أن يقدم الأستاذ الدكتور محمد الشحات Antibiotics in Treatment of COVID Complications. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم ميكروفون يعني؟ ماشي. اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا برحب بحضراتكم تاني، واتشكر لاخي الاكبر الدكتور محمد مصطفى